سلام، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. وما قبل ما نبداو ما تنسوش الاشتراك في قناتكم بنت الهمة والشال ليصلكم كل ما هو جديد وحصري، وما تنسوناش ب j'aime و commentaire. سمية صماش تكلاشي تقصف خوها يعني في وجهه وتقول كي تزوجت تبدلت وما وليتش تجي غير على مصلحتك، و bien sûr الزوجة تاعو معاه. شاهدوا الفيديو. كنت رحت شكون جا؟ اربح خويا. واش راكي اختي؟ واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ صباطك عند الباب من فضلك. علاش جيت؟ ça va؟ نصور فيك. والله غير توحشتك. واش راكي؟ لاباس؟ توحشتني. جيت نسقسي عليك، توحشتك. نعرفك بالعاني صورته لكم. قال لي زعما جاي يطلع عليا، قال لك الخو كي يتزوج يتبدل، يولي يجي على صوالحو، يولي كي يجي على صوالحو parce que المراه تحكم. جيت على بعض هذه تاع مسمية. هاكي تضحكي، هاي هنا تسمع يجوا على صوالحهم. شوفوا واش شريت له باه جا. عيطت له، قلت له اروح، قلت له راني شريت لك واحد العفايس وراني جبت لك. قال لي خلاص خليهم من بعد. قلت له جبت لك ثاني وحده مسمينه راني كومونديتها لك تاع بيوفيكاس. واش يقول؟ راني جايه، خلاص لك الاولى. والله غير كملت. وشوفي عباك هذه الايام تولاني مع ال tournage. راك ادمان خويا. لا لا، ندور لكم باش تشوفوا بلي قلت لكم تاع صوالحهم. والله ماشي هاي، غير خلاص لي هذيك اللي عندي، وهذه مثلا ناعيه مع ال tournage والخدمه، تسمى c'est l'occasion وجيت ندي فيها هذه. رايحين فيها وكاع. او جاي رمضان. بقاو مغلوقه، شوفوا. صبري، جاي رمضان. دير زعما كيما هذوك تاع الناس الراقيه، قطع بالموس خويا. علاش تروح تقطع؟ حنايا هكا ناكلو، هذه فيها البن. قال لك مغرف تاع حطب، هي عندي مغرف تاع حطب. لا، مغرف. تحت ولا؟ يا ودي روحي، هذه بك تتكل انا بصباعي ناكلها انا. دوك هذه ما يجي حاجه رمضان نكملها. نخش عليها رمضان. تخاف لا؟ لازم، bien sûr لازم وحده كيما هذه. دوك هذه نكملها قبل رمضان ونزيد واحده اخرى في وسط رمضان. واحد يخمم باش يسمع، وانا في رمضان نرفد ال poids parce que نبدا هذه قلب اللوز، هذه زلابيه، هذه كذا. تما انا نحوس على عفسه اللي تشيني وحوس على عفسه اللي تسمنا. Oui. بيوفيكاس بزاف هايله والله، عشان نهضر لكم عليها. واليوم اليوم كي جات l'occasion قلت والله غير نهضر عليها parce que مسمينه اللي même كي تحبسوها ما تشيانوش. راكم شفتوا ولاد السلوكي، مداريه نديرو لكم السلوكي هذا تاع خويا. سلوكي صح. شوف شو ولا ديرها اضحك، شوف الحنوك. بيوفيكاس. عارف باللي يقول لمرتك باللي ماشي هي اللي سمناتك. بيوفيكاس. باللي هي بيوفيكاس. ها تسمعي؟ نسمع بيوفيكاس. قولي ايه هاك، باش ما يقولش يتمنشر فيها. شوفوا والله بزاف، والله هذه المسمينه الحاجه اللي دائما انا نقول لكم، حاجه كي تكون هايله وتمد النتيجه نقول لكم نحتضنها. هذه الكلمه اللي معروفه بها انا، parce que على هذه المسمينه جايزه على مخبر. هذه اهم حاجه لازم تكونوا تعرفيها في المنتجات، جايزه عندها شهاده التخصص تاعها بيوفيكاس. انا نقول بالك المنتج الوحيد المسمينه اللي عندها واسمو اللي عندها شهاده تخصص، مولاتها جاي مجوزتها على مخبر، يعني صالحه للاستهلاك، صالحه للاكل، وحاجه اللي راح تنفع. شوفوا مع مرة بحث الحوش، شوفوا القوام تاعي، خايفه ندير هكا شغل ماشي هذوك المايهين اللي قلت لكم. هاي تخلص له وحده نجيب له وحده. دوك نطاقي لكم le compte تاعها هنايا، بزاف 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 هايله، ننصحكم بها. المسمنه انا الوحيده هكذا باش ما تبعتولي سميه وشنو هي مسمنه كي تعطيها لخوك، سميه اسمها هكذا، سميه اسمها هكذا، ومن بعد تبداو لا لا وشنو هي المسمنه حقا اللي درتي. انا نهضر على هاد المسمنه برك parce que انا هاد المسمنه اللي سيتها على خويا وجابت نتيجه، ما نهضر على حتى مسمنه واحده اخرى ويمكن يعطوني ما على باليش انا شحال في story يخلصوني. المسمنه الوحيده اللي نهضر عليها لانها نتيجتها فعاله، وجربوها راح تدعوا لي بالخير، تقولي سميه يعطيك الصحه وريتي لنا adresse بزاف هايله، وريتي لنا produit بزاف هايل. Alors اللي تخاف تشيان في هذا رمضان عليكم على بيوفيكاس سيداتي، روحي كومونديها parce que بزاف بزاف هايله. Alors بصحتك، شد خاطر تفكرني بلا ما نجيب لك المسمينات. لا لا، باينه هذه، حنا تاع اروح هنا parce que انا غاسله الجفنه راهي تبان. حنا تاع مواقف حنايا في كما شاهدتوا في الفيديو هذه قصرة مع أخوها، يعني ماشي صح كيفاش تقصر مع أخوها ومرت خوها، و bien sûr خوها حب. يسمان، وهي راهي حابة تسمان. واللي حاب يشري هذه المسمنه يشريها، لانه سميه سماش عندها المصداقية، ما ديرش الاشهارات برك. ومدونا رايكم في التعليقات ونقول لكم مع السلامة.